نشكر قيادتنا على أننا أصبحنا كسعوديين نحتفل ونحتفي ونفخر ونفاخر بسعوديتنا العظمى. مبروك لمملكتنا العزيزة الغالية لترأسها واستضافتها لقمة العشرين. احنا فخورين برشا بأهل السعودية وبالسعودية والتقدم اللي قاعد يصير فيها، ونقول يا ربي احفظ شعبها الغالي ويحفظ الملك سلمان. وهذا ليس مستغرب على هذا الوطن المعطاء. نعم يا سيدي، فأنتم أهل القمة وأنتم أهل الهمة حتى القمة. علي السبع، دمت يا وطني.